ومن كمل من مصر اللي أيضا طرح فيها تريلر فيلم الكاهن للمخرج عثمان أبو لبن، وذلك استعدادا لعرضه الشهر القادم في السينما. ومن الإعلان الواضح أن الجمهور بانتظارهم عمل مليء بالأكشن والغموض بمشاركة نجوم كثار مثل محمود حميدة، حسين فهمي، جمال سليمان، إياد نصار، فتحي عبد الوهاب ودرة. أما في جدة فبيعرض حوالي 100 فيلم بين عربي وعالمي ضمن فعاليات مهرجان البحر الأحمر السينمائي اللي أعلن أمس عن تفاصيل دورته اللي بتنطلق في 6 ديسمبر في المؤتمر الصحفي الخاص اللي يقيم في جدة. وهذا في تراكينج ستوري نمبر 1. أول مهرجان سينمائي دولي راح يكون في السعودية على صعيد عالمي. اليوم ذكرنا الأفلام اللي راح تنعرض في القائمة الرئيسية من أفلام عالمية، ومنها شيء يشرفنا 28 فيلم سعودي. فهالأفلام السعودية بتشارك ضمن برنامج المهرجان اللي بيضم أعمال من 67 بلد ب 34 لغة، من بينهم 25 فيلم بعرض عالمي أول، و48 فيلم بعرض عربي أول، و17 فيلم بعرضها الأول بمنطقة الخليج. طبعا عندنا البروجرامينج تيم هي اللي تقوم في اختيارات الأفلام. طبعا في أشياء معينة نشوفها لما نختار الأفلام، وهذه الأفلام اللي وافقوا أن يعرضونها. وإلى جانب هالعروض اللي بتنقسم بين عروض خاصة وعروض السجادة الحمراء، بيتضمن المهرجان مجموعة من الفعاليات المتنوعة. راح تفتح الأبواب لمدينة جدة أنها تكون مقر السينمائيين، راح يجونا ناس من جميع أنحاء العالم وتصير حلقة وصل للتعارف وتبادل الخبرات. غير القائمة الرئيسية عندنا مسابقة الأفلام القصيرة، وعندنا كذا مسابقة. هذا بالإضافة لورش عمل وجلسات نقاشية وندوات حوارية قدمها عدد من نجوم السينما. يعني ليلى علوي نجمتنا صديقتنا وحبيبة قلبنا حتعمل ماستر كلاس كبيرة. عندنا هند صبري كمان رح تعمل ماستر كلاس. نحن مكرمين السنة كمان، مكرمين ليلى علوي ومكرمين المخرجة السعودية هيفاء المنصور كمان حتعمل نقاش مع الجمهور. وبالأخير يعني بأواخر كمان رح نعزم الفنانة يسرى كمان عندها نقاش مع الجمهور. ففي كتير نقاشات حيكونوا هو الجمهور فيه يجوا يحضرون. والحضور في المهرجان أيضا راح يستمتع بالعديد من الحفلات الفنية. الساعة 11 بالليل أو 12 بالليل عندنا حفلات تابعة للعروض الأفلام. يعني استوحينا حفلات جاي، يعني مغنيين راح يجوا يعملوا حفلات بوسط البلد. قلت لك ما راح تناموا اليوم. وبقاعة تتسع ل 900 مشاهد بيحضر رواد المهرجان بمشاهدة عدد من الأفلام العربية مثل دفاتر مايا، الحارة، وغدوة أول تجربة إخراجية لظافر العابدين. الأفلام العربية عندنا أفلام كتيرة وجميلة. عندنا أفلام جالاز، عندنا أفلام مثلا بنات عبد الرحمن. السينما ما شاء الله السينما الأردنية جدا جدا غنية. في عندنا فيلم هاني أبو أسعد اللي راح يفتتح المسابقة الرسمية. في عندك مثلا علي صوتك، فيلم مغربي كان عرض بمهرجان، كانوا عم بيحكي عن المغنيين بالمغرب، المغنيين الراب وأهميتهم. اكتشفنا فيلم من فتيات جامعة عفت، مخرجات شابات عملوا أفلام رائعة وساعدناهم حتى يكملوا الفيلم. عندنا فيلم اسمه بلوغ يلي هو فيلم كمان مخرجات من السعودية صوروه بدعم من مؤسسة البحر الأحمر. وأخذنا أفلام فيها كتير تشويق، فيها شبابية، فيلم جنون مثلا، أو عندنا أفلام عم تحكي عن ناس عندهم احتياجات خاصة. وهالفيلم هو أبطال اللي بيشارك ببطولته فاطمة البنوي وياسر السقاف، واللي ضم طاقم عمل من 90 متخصص بصناعة السينما من السعودية وإسبانيا. الفيلم تشامبيونز عن مدرب اسمه خالد يسوي شوية مشاكل بحكم يعني عقليته المتحجرة شوية في البداية. يتعطل وتنسحب رخصته ويقولوا له والله عندك حل واحد، والحل الواحد هو ده الفيلم، انتوا تشوفوه ان شاء الله تستمتعوا. في 8 من ابطال من اخواني واحبابي من ذوي الهمم. ال8 هذول بدعوا، صورنا على مدار 9 شهور، تعبنا كثير. الفيلم ده باذن الله حيطلع فيلم حتشوف فيه نجوم كثيرة جدا. وبهالحماس الكبير الممثلة خيرية ابو لبن تتحضر لهالمهرجان اللي بيفتتح دورته بفيلم سيرانو للمخرج جو رايت، وبيختتم بالعرض العالمي الاول لفيلم عمرو سلامة برا المنهج. صراحة عندي مشاعر مختلطة مرة كثير، إنه أول شيء مهرجان أفلام عالمي بيصير في جدة في المملكة العربية السعودية، هذا بحد ذاته فخر وشرف. الأفلام العالمية، الأفلام العربية، الأفلام السعودية اللي بتنعرض في منصة عالمية زي مهرجان البحر الأحمر السينمائي الدولي شيء فخر كبير. أنا كمان مرة مبسوطة إنه حيجونا ناس من كل مكان في العالم يشوفوا أفلامنا السعودية، يشوفوا قصصنا، يشوفوا التمثيل، يشوفوا الوجيهة العربية، الوجيهة السعودية. هذا بحد ذاته يعني فخر، وأنا مرة متحمسة.
وإلى جانب كل هالتفاصيل، المهرجان بيعرض ضمن برنامج كنوز البحر الأحمر أفلام كلاسيكية عربية وعالمية حصلت على جوائز وتركت بصمتها في ذاكرة المشاهدين. ومن بين هالأفلام فيلم حرب الفراولة اللي أنتج عام 1994 للمخرج خيري بشارة، إلى جانب فيلم دعاء الكروان المأخوذ عن رواية طه حسين وأنتج عام 59. أما من بين الأفلام العالمية فبيعرض فيلم بيرو المجنون اللي أنتج عام 1965 والمقتبس عن رواية الهوس للايونيل وايت.